الحليب هذا ما بقاش، واش البقر ما عندناش، الحوانت كلهم تيبكيو على الحليب، حتى هما تيقول لك الحليب ما كيوصلناش. تمشي عنده تقول لي خويا عطيني الحليب بوحدو، يقول لك لا خويا الحليب ما كاينش. الحليب عامة، ماشي السانترا ولا كذا، كل شيء عندهم حليب ناقص. ما فهمناش علاش. زعما مول الحليب ملي كنسولو تيقول لك ازمة عالميه، وذاك دانون منين تيخرجوه؟ كيجيب لك 12 ديال الحليب وكيجيب لك 60 ولا 80 ديال دانون ورايبي وكذا. منين كيخرج داكشي؟ خصنا نشوفوا منين هادشي. والناس كيجيو دابا ال client، شحال من واحد كيجي دابا يبغي الحليب ما كيلقاش، كيمشي بحالته. كاين اللي عنده الدراري الصغار تيرضعوا، كاين اللي عنده بزاف د المسائل، واحد شنو بغا، كلش بغا، ما كاينش. اش غدير؟ ما فهمناش هادشي حنايا. ال change ما بقاش عندهم، ما كيشونجيوش. ايوا هادشي اللي عطا الله هو هذا. خويا المشكل ديال الحليب اخويا شهرين هذه الحليب ما كاينش، كاين غير سليم. ما فهمتش واش هذا الحليب هذا ما بقاش، واش البقر ما عندناش، الحوانت كلهم تيبكيو على الحليب، حتى هما تيقول لك الحليب ما كيوصلناش. واخويا الفقير ما عندوش كي غادي يشري سليم. سليم راه غالي على بنادم، راه كاين اللي كيشري حليبه ب 50 ريال، تزاد الحليب ولا ب 60 ريال، دابا ما بقاش الحليب كاع. شنو غادي نديرو؟ ما عرفنا ما نديرو والله العظيم. تيبقى هادشي كامل تيبقى في الدرويش هو اللي تياكل العصا. الحليب اخويا راه ولا قليل قليل، الحليب بزاف ماشي شويه. دابا كتمشي عند مول الحانوت دابا كتقول لي خويا عطيني الحليب، كيقول لك ما كاينش الحليب. علاش؟ خاصك تتقدى مع السلعة وهادي وهادي وهادي، عاد يقول لك عندي الحليب. تمشي عنده تقول لي خويا عطيني الحليب بوحدو، يقول لك لا خويا الحليب ما كاينش. حتى هو راه ماشي منه هو، حتى هو كيجي عند مول الكاميو، ما دوك اللي كيجيو يسربيو السلعة ما بقاش كي كاع، بعض الخطرات ما كيدوش عنده كاع على سيمانه عاد كيجي يحط ليه، فهمتيني؟ اذا الحليب هاد القضيه ديال الحليب خصهم ضروري يديروا ليها شي حل. كيفاش دابا الحليب ها هو مزيود ها هو ما كاينش؟ هاد القضية اللي بغيت نفهم انا، علاش الحليب ها هو كاين ها هو مزيود وما كاينش؟ شنو؟ والحليب دابا من الضروريات الحليب. ما كاين دابا الناس الكبار كيتعشى ما كيتعشى ما حتى شي حاجه، كيقول لك نشرب كاس ديال الحليب والناس. كيمشي عند مول الحانوت ما كيلقاش عنده الحليب. المراة اللي كترضع، شنو حنا نمشيو نشريو ديال الغبرة ديال ال pharmacien باش نرضعو الدراري؟ حتى هو ولا دايرين لي ما عرفت 100 درهم ولا ما عرفت 120 درهم، ما كيدوش يومين 3 ايام ما كيدوش. وما لا بغيتي تعاندو راه خاصك ليه يومين، وكل يومين حنا نبقاو نشريو حوك ديال الحليب 100 درهم، راه بزاف. راه زعما دابا راه غالي. كون كان زعما غير شي مدخول، بنادم عنده مثلا شي مدخول اللي غادي حتى لا شرا الحليب ب 100 درهم ماشي مشكل. وبنادم الحليب كندوي لك دابا على الحليب غير ب 3 دراهم و70 ريال وبنادم كيجيه غالي. دابا تخربقت، تمشي عند مول الحانوت تقول لي عطيني الحليب ما كاينش. مالين السلعة كيقول لك ما عندهمش الحليب، السلعة ها هي مزيوده. كتمشي عندك كيقول لي خويا كاين غير سليم، ما عندناش اخويا باش ناخذ هاد سليم. شنو مناش هادشي هذا؟ هادشي ما فهمتش. شنو غتقول لي؟ تقول لي الحليب ما كاينش؟ راه ما يمكنش الحليب ما كاينش، راه الحليب موجود. الا تقطع الحليب راه غيتقطع كلشي ماشي غير الحليب. علاش غير الحليب هو اللي ما كاينش؟ وعلاش دانون موجود؟ ها دانون موجود، ها ريبي موجود، ها بيرلي موجود، ها العصيرات موجودين، وداك الحليب مين كيخرج؟ ولا دوك العواصر وداك الشيء مين كيخرجوا؟ ماشي مشتقات الحليب. الحليب خاصك تمشي عند مول الحانوت تلقاه، يا رخيص يا غالي. توقف عند مول الحانوت تقول لي خويا عطيني الحليب، بسم الله هاكا الحليب. هادشي ما كيعجبش، ما كيعجبش. نهضروا حنا في المنطق، حنا ما نلوموا سيدي حتى شي واحد، حنا سيدي غير الحليب يكون متوفر لينا. الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين. انا ما طالبين حتى شي حاجة، عطينا خويا غير الحليب، بغينا غير واش الغلا ما كاينش؟ الغلا ما كاينش. شنو والله لا كاين شي حاجة عطيونا راه ما تفهمت حتى شي حاجة، راه تفكر حتى تعيا. شنو اخويا؟ ما بغينا حتى شي واحد يرحل، ما بغينا حتى شي واحد يهز، ما بغينا حتى شي واحد يدير شي حاجة. اسيدي وفروا لينا غير المواد الغذائية، يوفروها لينا خويا. كاين سليم، الدرويش ما عندوش باش يشري سليم، الدرويش اخويا ما عندوش باش يشري سليم. السليم شنو 11 درهم ليترو، نص لترو 110. شنو وراه خاصك باكية كل نهار فيها 6. حنا 60 درهم نبقاو نشريو الحليب كل نهار، نبقاو نشريو حنا 60 درهم ديال الحليب. هادشي راه ماشي معقول. ايوا جاي السيد خصو بغا يفطر، بغا يدير قهوة حليب يفطر، ولا عنده شي ولد كيرضع ولا كذا، من طبيعة الحال تيتقلق، تتقول له ودي راه ما كاينش الحليب. العادي كاين غير هما بغا يبيعوا غير سليم، ها هو سليم كاين موجود، والاخر العادي من ديال 3 دراهم ولا 3 ونص ما كاينش، ما موجودش. ما فهمناش حنا منين جاي هذا الشيء هذا. واخا نتوما كبقاله نتوما كتشوفوا راسكم انكم ضايعين في هذا؟ وحنا ضايعين من طبيعة الحال، وني راه اتفاق ما كاينش. ياك وكانوا البقالة متفقين، راه حتى واحد ما ياخذ هذا الحليب هذا كاع، لا يجيب له 8 الحبات ولا 10 ما ياخذوش كاع، يردوا له، الاخر يرد، كل شيء يرد، وديك الساعة يديروا شي حاجة باش يعرفوا شنو كيديروا، ماشي يبقاو غير كيتلاعبوا على عباد الله. كلمة تبغي تقولها للمستقبل؟ واش ما اش غنقول؟ اللي درتي ما تيقول لك اودي ازمة عالميه. اش غتقول؟ ازمة عالمية على كل شيء، ماشي غير علينا حنايا. وكاين مناطق اخرى، من مدن اخرى فيها الحليب كاين موجود، غير هنا المدن الكبرى اللي ناقص فيها. ما فهمتش واش كاين الاكتظاظ البشر، كاين بنادم كثير على ذاك الشيء، ولا ما فهمناش شنو كاين. خويا اش غنقول لك؟ السبب الكبير تيرجع للدولة ديالنا. الدولة ديالنا كون بغات الحليب يكون، كون راه كاين الحليب، ما بغاتوش يكون راه ما كاينش. كلشي على حساب الدوله.